السلام عليكم. السلام ورحمة الله، قوي عليك بعد قلبك. ذول زوار عندي من سوري. ايه ابشر. تاخذونهم؟ ابشر، خليهم بعيونك ابويا. انا من البصره بس ما اقدر اخذهم. ابويا على راسي، خليهم بعيوني، تعالوا انا بيكم صديق كذي. عم يحكي معنا بهاي الطريقه اللي ما تليق فينا. سوريين. عمي تشتردون خليكم على راسنا، بيت كامل لكم. سوريين عاد اروح انا؟ ابويا على راسي، سوريين يمكن كل مكان سوري غير اخواننا. كتر خيرك، شكرا. ابويا بخدمتكم، خليكم على عيوننا، صدق كذب، تعالوا ابويا. يعني سوريين عادي؟ عم بخدمتكم ابويا، صدق كذب. انا راح اروح، انا من البصره من معذبهم. ابويا عم خليهم على راسي، يباتون عند 10 ايام خليهم. انا معذبهم. صدق كذب، عم بخدمتكم ابويا. يعني اروح؟ عمي بخدمتكم، خليهم على راسي، اسمع عليك. بس انا ما اقدر اخذهم. عمي شو تحتاجون؟ مصرف، فلوس، لا موجود. ما اقدر اخذكم. نعم. خلي انا بسوريا. عمي روح توكل بالله، خليهم يمي. ما عملنا لك شيء. ما اقدر اخذكم، هذا الوجه اخذكم. عمي مع الاسف عليك انت. هذا ابويا خليهم بعيوني. انا من البصره من ما بقدر منا من شيء. البصره ما تخليهم ابويا، احنا البصره اهل الكرم. ما اسمع عليك. ما سوريين. سوريين خليهم على راسي ابويا، من المركز ولا حسين. تاخذهم؟ ابويا خليهم على راسي. ابويا عمي بيت منام دردون، صدق كذي بيمشوا، يلا اخذتكم تاكسي. خلنا نخابر اخوي يجيب السياره.